هذا السائل يقول: ما حكم اقتناء الحيوانات والطيور المحنطة؟ الحيوانات المحنطة أو الطيور المحنطة هي لا تعتبر تماثيل، وإنما تعتبر هي خلق الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه قد نهى عن التماثيل لما فيها من مضاهاة خلق الله. أما المحنطة فإن ليس فيها مضاهاة لخلق الله، فهي خلق الله. فلذلك من اتخذ شيئا محنطا من طير أو من حيوان فإن هذا الأمر لا يعتبر في حكم الصنم ولا في حكم التماثيل التي لها ظل. إذن لا إشكال شرعا في هذا الأمر أن الإنسان يتخذ شيئا محنطا، سواء كان متكاملا، جسد متكامل، أو مجرد رأس، أحيانا يكون رأس وعل أو غيره، فإن كل ذلك يعتبر من الأمور الجائزة، لأن هذه ليست مضاهية لخلق الله، وإنما هي خلق الله نفسه. فلذلك لا إشكال في ما هو محنط، وأن يتخذ للزينة أو أن يتخذ للتعليم وغيرها، كل ذلك من الأمور الجائزة، لأن العلة التي وردت في حديث المصورين وبالنسبة للتماثيل لا ترد في الأشياء المحنطة، ولا إشكال في اتخاذها.